السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي على خير وبخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم. شكرا كاع الناس اللي كيخلوا لي تعاليق زوينة والناس اللي كيدخلوا عندي، شكرا لكم جميعا. الله يكبر بكم، الله يسهل عليكم، جزاكم الله كل خير. هنا تحضير الخبز ديال زاكوراي معروف بالمناسبات، كيقولوا ليه ضربوا لوح، كيعجنوه وكيخلوه يخمر وكيضربوه في نفس الوقت تيطيبوه، ما كيعاودوش يخلوه عاود يخمر، كيجي غزال. هذا معروف كاع المناسبات، الاعراس، كاع جميع المناسبات اللي كيكون فيهم هذا الخبز موجود دائما، كيطيبوه تبارك الله. البنات والعيالات كيتعاونوا عليه ما شاء الله عليهم، الله يعطيهم الصحة كاع هاد البنات اللي كيطيبوا هذا الخبز. هنا تبارك الله راه من 7 الصباح هما كيعجنوا ويطيبوا حتى 3 العشية، وهما هكا عجنوا ديال 3 ديال العبرات ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا تبارك الله عجنوا 3 العبرات وراه باقي هما كيطيبوا، الله يعطيهم الصحة. كما شفتوا كيجي غزال، هذا معروف للمناسبات. واخا الانسان كيشرو الخبز ديال الشرا صراحة الله، واخا كيشروه هذا ضروري كيحضروه ضروري، حيت اغلبية الناس ما كيبغوش داك الخبز ديال الشرا، راكم عارفين كيضر في المعدة. هذا دائما موجود في جميع المناسبات. كما كتشوفوا هاد الطريقة كيفاش كيضربوه بحال هكا، كيقبضوه ويرموها في الفرانه. هذه عندها 2 ديال الفام، ها هي واحد الجهة فيها الحص كيضربوا عليها الحجر ديال الكياس، واحد الجهة كيديروا فيها العافية. شوفوا تبارك الله كي تتنفخ دغيا، كي تترميها كتجبدها دغيا كطيب، ما كيجي لا مدقس لا والو، كيجي غزال تبارك الله ورطب. هانتوما شوفوا تبارك الله كي رطب. شوفوا الاخت اللي كتهزو، الله يعطيهم الصحة وتبارك الله عليهم. واخا صراحة الله الحرارة وهذا الشيء كيكون متعب بزاف، ولكن كيصبروا الله يعطيهم صحيحتهم تبارك الله. نتوما كتشوفوا ما شاء الله ما شاء الله خوتي، هكا غيبقاو على هكا يطيبوا. دابا راه كيعمروا كرتونة كما كتشوفوا تما، كاين راه قربات عمر كيعمروها كيدوها، كيعاودوا يجيبوا وحده اخرى يفرشوا فيها شي ازار ولا منديل، كيبقاو يديروا يغطوه تما. كاينه تيديو البلاصة فين كاينه المناسبة باش خلاص كيعطوا لاي واحد دخل كيعطوه ياكل. ها نتوما خوتي كيقرصوا على هاد الطريقة. ها نتوما شوفوا تبارك الله الخبز كي كيجي ما شاء الله. ها هما كل وحده كتقرص، راه كيكونوا شي 5 ولا 6، كل وحده كتقرص في جهة، اللي قرصات كتعطيها ترمي وحده مور وحده تبارك الله. كيسالو وراه كيعجنوا، ماشي عرفتوا شحال ديال تبارك الله ديال القصاري كيعجنوا شي 6 القصاري ولا 5 ديال العجينة. ملي كيطيبوا عاوتاني كيقربوا يطيبوا كيعاودوا يعجنوا، وما غاديين هكاك حتى كيسالوا ديك العجينة ما شاء الله عليهم، الله يعطيهم الصحة تبارك الله عليهم. هاد الناس اللي كيطيبوا هاد الشيء الله يعطيهم الصحة وكيصبروا لهاد الصهد، وصراحة فيه تماره، الله يسمح لينا منهم. هادشي اللي نطلبوا، ونتمنى اللي تشاهدوا الفيديو حتى الاخير، واللي تشاهدوا تسمح لينا، واللي جات نحضروا ليها مرحبا بها. جي زاكوره مرحبا بها نحضروا ليها. انتم اخوتي هذه هي الطريقة باش كيطيبوه. شوفوا اخوتي هي غترمي عاود تبارك الله عليها، كترمي هكا بالرمايه، كاين اللي كيقول لها الرمايه، كاين اللي كيقول تافاله، كترميها بحال هكا تبارك الله. نعطيكم الصحة خوتي، نبقاو على الطريقة دابا، حيت دائما هاد الفران تبغي الحطب بزاف، العواد كيجيبوهم وكتبغي هاد الحجر هكا كيمشي يلقطوه يجيبوه يديروه باش يطيبوا عليه الخبز، باش كيجي الخبز من التحت منقط هكا بحال خبز تفرنوت اللي كتشوفوه في الريستورات هكا، اللي كيكونوا في المحطات هكا كيطيبوا بحال هكا الخبز، ولكن هما كيكون الحص على 2 جهات، هنا كيديروا على جهة وحده وهي كتنفخ. شوفوا كي كيتنفخ تبارك الله. هذا راه الطحين ديال البلاد هذا. هاي عاوتاني غتعطيها الاخت الاخرى، تعطيها الخبزة الثانية عاوتاني ترميها. شوفوا العافية ملي كيدفعوها. عاد كاين واحد الطريقة واحدة اخرى عاوتاني، الخبز كيقرصوه بالماء وكيبقاو يطيبوه. كيجي غزال حتى هو. هانتوما اخوتي شوفوا دغيا كيتنفخ ما شاء الله، صراحة الله دغيا كيتنفخ، دغيا كيحمر ويطيب، راه مسربي واخا هكاك، حيت هنا 3 العبرات ديال الطحينه راه ماشي ساهلين باش يطيبوهم من 7 الصباح حتى 3 العشية، راه ماشي ساهله. شوفوا تبارك الله كي كيجي الخبز، كل واحد كيقرص في جهة، الله يعاونهم. ها انتم اخوتي، ونتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ويكون خفيف ظريف على قلبكم، نوريكم التقاليد الصحراوية والعادات اللي كيديروا في جميع المناسبات. نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم وكنقدم لكم شي حاجة اللي كتستافدوا منها وشي حاجة اللي كتعرفوا عليها، يتعرفوا عليها بزاف الفئات، سواء مغاربة سواء اجنبيين، يتعرفوا على عادات وتقاليد صحراويه ديال الناس البادية. تبارك الله اخوتي، هادشي اللي كاين، الله يسهل على كل واحد والله يكمل على كل واحد بالخير. هانتوما اخوتي تبارك الله كي كيجي ما شاء الله غزال، اي والله يعاونهم. كترميها في نفس الوقت راه كتشوفوها كتنفخ دغيا، كتنفخ خبزه. كنت حطيت الفيديو، هذا الفيديو كنت حطيته ولكن لقيت فيه واحد العطب، عاود مسحته وعاود حطيت واحد اخر، حيت راكم عارفين بزاف الناس ما كيبغوش يتسمعوا في مواقع التواصل في هذا الشيء، هذا العالم الاحمر. حيدت الصوت، كان مشى ليا صوت بالغلط وعاود حيدته. كنعتذر الناس اللي كانوا داخلين معايا في هذا في العرض وعاود حذفته. هانتوما اخوتي تبارك الله، ها تبارك الله اخوتي، الله يبارك يا ربي. دابا هذا في العراسات راه مازال هادي راهي مناسبة ماشي كبيرة بزاف، وجلسوا حتى لثلاثة هما في المناسبات هكا كيكونوا اعراس، راه كيكونوا كيطيبوا جوج ديال العيالات من الصباح حتى العشية هما كيطيبوا، تجي 6 د العشية 7 د العشية هما باقي كيطيبوا. ولكن هذوك العيالات عاوتاني كيكونوا كيطيبوا بالخلاص ديالهم. هادو دابا غير البنات ديال الدوار كيتعاونوا هكا بعضياتهم، كيعاونوا داك مول المناسبة. هانتوما اختي كي كيقرصوا البنات تبارك الله، بحال هكا كيجي رقيق ما كيجيش غليظ. هانتوما اخوتي، حيت دابا هنايا البنات راكم عارفين كيغلبهم، ما راه كتقدري ترمي فيه 3 الخبزات 2 خبزات اللي ما كيتغلب بحال هكا، خاصك دغيا تقابليهم، كترمي 3. ولكن البنات هنا ما يقدروش يرموا 3، راكم عارفين صعيب الحال شوية. شوفوا الطريقة كيفاش كيرموه ما شاء الله. هانتوما شوفوا الطريقة ديال الحجر اللي كيفرشوا تحت، كيقلبوا عليها كي كتجي منقطه الخبزة زوينة تبارك الله عليهم، الله يعطيهم الصحة. هادي الفرانه اللي عندها جوج ديال الفم، فم ديال العافية وفم ديال ترمي فيه الخبز. يا والله يعطيهم الصحة يا ربي ويوفقهم. شوفوا الجهاد العافية دابا كيديروا لها فيها العواد تما باش تبقى العافية شاده نيتها. شوفوا كي كيجي تبارك الله، شوفوا شحال تبارك الله طيبة دغيا دغيا كتسربي، حيت الصراحة الله ملي كتسخن صافي دغيا كتسربي فيها الخبز. هي كرتونة كتعمر فيها هذيك الاخت، تعمر فيها الخبز باش يدوه للبلاصه فين غيدوه. تبارك الله، الله يعطيهم الصحة. مسربية الصراحة، الله مسربية بزاف وعاد. ونتمنى فيديو يكون عجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم، ويكون عند حسن الظن ديالكم، كيعجبكم هادشي اللي كنحضر معكم. الله يسهل عليكم. شكرا لكم على التعاليق ديالكم اللي كتخلوا، شكرا للناس اللي كيشجعوني وكيدعموني، شكرا لكم الدعم المعنوي، شكرا لكم. الله يكبر بكم كلكم جميعا، بلا ما نذكر الاسماء ديالكم. الله يفرحكم، الله يسهل امركم ويعطيكم داكشي اللي كتمناو. وبقاو مع الفيديو حتى الاخير. مع السلامة.